محضرين البنادر ومحضرين الدرابوات فهمت، ان شاء الله ربي معنا برا. والله كل حد وقداش، انا عندي 6 سنين. والله يا خويا انا مازلت بتسمى عندي عام ونص، وان شاء الله لو كان سنين نروح كل عامين نمشي ونجي و ça va الحمد لله. عايشك. اول شيء نحن لبنانية وعايشين بفرانسفيل. نحن حنشجع الدول العربية اللي عم تلعب، هي المغرب والجزائر وتونس ومصر، بس طبعا بالدرجة الاولى حنشجع تونس والجزائر لانه بالمنطقة اللي احنا عايشين فيها. تحيا تونس، تحيا الجزائر، وانا الافريقي بشجع الافريقي. شكرا. عمو كل عزة، ما تخافش، ما تخافش، لا ما تخافش عاد. برشا توانسة bien sûr في فرانسفيل، surtout فرانسفيل عندنا برشا توانسه. قصيت bien sûr، قصيت انا والعائلة والاصحاب والاحباب وكله، قصينا حتى الوسفان يعني باش ندخلوا فيهم باش يرجعوا معنا في l'équipe nationale. الله بحول الله انتظرونا نهار لحد، يعني برشا جمهور ان شاء الله في الاستاد ان شاء الله. ça va، bon لازم تقعد هكا 3 mois 4 mois الاول باش تستانس وكل شيء، ومن بعد تستانس بال rythme، ça va مريقل مريقلين الحمد لله يا ربي، ما احناش لاقيين صعوبات في العيشة ça va استانسنا، كما ترى famille كاملة توانسة تبارك الله، كنا صفاقسيه لنا والحمد لله مريقلين، قاسمنا الكل، وان شاء الله وين ورينا تيكيات الحمد لله. هذا تيكياتنا الناس الكل، هذا كان ال famille نتاعنا à part التوانسة الاخرين. كنا ديما دوروا. ماشيين احنا وقاصين حتى الصناع مش نزوم معانا والكل، يعني قابونين وتوانسه، يعني الكل derrière المنتخب بحول الله ان شاء الله.